مرحبا بكم في رحلتنا المثيرة في قلب الطبيعة الخلابة ببغداد العريقة. اليوم سنأخذكم في جولة فريدة لاكتشاف عملية درس وحصاد الشعير في قرية جبال الأطلس الجميلة. استعدوا لرؤية الطبيعة الخضراء الساحرة والشمس الساطعة والأشخاص الذين يعملون بجد من أجل ضمان قوتهم اليومي. في دوار مقداس يجتمع الناس من القرية لبدء عملية حصاد الشعير. يقوم الرجال والنساء معا بعمل صعب للغاية، حيث يجمعون الشعير في جراب مخصصة لذلك، ثم يضعون حصاد الشعير فوق البغال استعدادا للانطلاق في رحلة بين الجبال وبين المروج الخضراء، حيث يسير المزارعون وهم يمشون خلف البهائم التي تحمل الشعير والذي تم حصاده. فالأجواء مليئة بالحماس والطاقة، والجميع يعمل بجد من أجل نقل الشعير إلى وجهته المخصصة. يصل الجرار والذي يعتبر بمثابة بديل للبهائم، حيث يسرع عملية الدرس عكس ما يقوم به الأشخاص يدويا في عهد ولا مع تبعات الزمن وتغيراته. ثم يستقر الجرار إلى المكان المخصص للدرس والتجهيز، حيث يقوم الأشخاص بإعداده وتثبيته بعناية من أجل بدء عملية الدرس. يتم تفريغ الشعير في مكان مخصص ويتم تجهيز الآلة لبدء العملية. نرى الآن الآلة وهي تقوم بعملية درس الشعير. تظهر الآلة وهي تنقي حبوب الشعير وتفصلها عن التبن، بينما يعمل العمال على ملء أكياس الشعير بعد تصفيته من الشوائب. وسيلة الآلة تثبت كفاءتها ودقتها عندما تعمل رغم ما يعتريها من آثار جانبية مثل تلويث البيئة. ويتبين أن العملية لا تقتصر على النهار فقط، بل تستمر أيضا في الليل، حيث يقوم العمال بعمل جهيد من أجل إتمام عملية الدرس في جو مظلم وإضاءة خافتة. وبعد اكتمال عملية الدرس يتم حمل أكياس التبن والشعير على ظهور البهائم، ويتم نقلها إلى المنازل لتصبح علفا للبهائم ومصدرا لغذاء سكان القرية. وهكذا تنتهي رحلتنا الممتعة في قرية جبال الأطلس، حيث تشاهدون عملية حصاد الشعير وتجهيزه للتخزين والاستخدام في حياة المجتمع. تلك المشاهد الخلابة تعكس جمال الطبيعة والعمل الجماعي الذي يحدث في هذه المنطقة الرائعة. نأمل أن تكونوا استمتعتم بهذه الرحلة وتعلمتم منها شيئا جديدا عن عملية حصاد الشعير ودرسه بين جبال الأطلس. تعكس هذه المشاهد الجهود المستمرة للمزارعين والعمال من أجل الحفاظ على تراثهم الطبيعي وتوفير الغذاء للمجتمع. شكرا لكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب من أجل أن تتوصلوا بالجديد وتشجيعنا على الاستمرارية. شكرا لكم.